عليكم. اليوم جيت ندير معكم فيديو ثالثه اللي جيسبر تايتنا لاعجابكم. اليوم غادي نهضر على واحد السوجي اللي كيخص الاسره المغربيه، كو سوا لي جون كوبل او سميتو لي زادولت، لي بيرسون اللي مزوجين سنين هادي تما كيعانيو نفس المشكل. دونك لو سوجي اللي غادي نهضروا عليه اليوم غادي يكون هو لا كومونيكاسيون دون ان كوبل اون جينيرال. غادي نحاول نهضر عامه، مي هاد النصائح اللي غادي نعطيكم غادي يكونوا بازين على ما بروبر اكسبيريونس. غادي نشوفوا اليوم 5 ديال النصائح اللي جيسبر غادي يعاونوكم باش انكم تحاولوا تفادوا هذا المشكل البسيط البديهي بالنسبه ليا، اللي هو نورمالمون تتكون مساله يمكن لكم تطرحوها في 5 مينوت تحلوها. دي فوا سا سيتال دون لو طون، كدوز دي جور، كدوز دي سيمين، دي فوا دي موا. علاش؟ باسكو لي دو بيرسون ils ne savent pas soit communiquer او لا تانيين كيكونوا بالفختم. راحنا معروفين يا سوا مغربيات يا سوا مغاربه، اكثريتها رجال مغاربه خلاص الفختم واصله للسما. دونك هما ما تيحاولوش يديروا ان با فيغ نو، وحنايا ما عرفناه واش خوف ولا حشمه ولا هذا، ما كنقدروش نديروا ان با فيغ. اليوم غادي نعطيكم 5 ديال النصائح اللي جيسبر انها تعاونكم في الحياه اليوميه مع الازواج ديالكم. اولا حاجه ضروريه خاصكم تعرفوها، لوم نو دوفين جامي. يعني الا كانت عندكم شي حاجه باغيينها او لا ميساج باغي توصلوا ليه، ما تبقوش تعطيو دي بتي زانديس ولا هذا، حاولوا تكونوا ديريكت. لي زوم اون جينيرال سو سون دي زيتر كارتيزيان، يعني كحله كحله بيضه بيضه، ils ne lisent pas entre les lignes، ما كيحاولوش يديروا شي افور باش انهم يفهموا لا بيرسون اللي قدامهم اون جينيرال. دونك الا عندك شي حاجه باغا تقوليها لراجلك ما تبقيش تلمحي ليه او لما تقولوا لا راه تعجبني انت تعجبنيش هادي، نو فلان بغيت هادي، فلان خصني هادي، فلان شري لي هادي، فلان خصني هادي. سي تري سامبل، جربوها لو سوريس كون سيمين. ديروا نتوما شي اوبجيكتيف في راسكم، ديروا اون سيمين غادي تجربوا هاد لو كونساي هذا، ومن بعد نتوما غادي ديروا الاناليز ديالكم وغادي تشوفوا واش مسلكاكم ولا لا. انا بيرسونيلمون عانيت سنين وسنين وسنين من هذا المشكل هذا. اللهم لك الحمد، جي اون بيرسون امي كوتي اللي حتى هي رشدتني، قالت لي شوف بلا ما تبقى تحمق راسك، ايبارني طوال العذاب ديال انك تألمي في جهتك من حيت راجلك ما تيفهمكش ولا هذا. ماشي ما تيفهمكش، ولكن انت ما كتوصليش ليه الميساج ديالك اللي بغيتي. خممت، جربت، افيكتيفمون سيدا عطا الحق. دونك علاش نبقاو حنايا نحمقوا في راسنا ونتعذبوا الوغ كو سميتو لو شومان il est très facile. مثلا بغيت هذا نقول لك بغيت هذا، ان بوين تري امبورطون. يعني الا طرات شي حاجه، شي سيتوياسيون ما عجبتكمش، او راجلكم قال او دار شي حاجه ما عجبتكمش، ما تسناوش انكم تكعاو دون فوتر بوين وهو يحس بكم كاعين ويجي عندكم يقول لكم كيسكيا كيسكي فا با. دي فوا يقول هذه مالا راه غير طاير لها الفريخ ديالها، دي فوا il va pas fournir داك ليفور، يقول هذه غير بوحدها انا ما درت لها والو صافي خليها بحال هكاك. دونك نتوما بور ايفيتي هاد المشاكل كلها سي تري سامبل. درت شي حاجه ما عجبتكمش، فلان فلان جو سوي فيكسي، فلان جو سوي فاشي، نو ما عجبتنيش هادشي اللي قلتي، تنتم الشنطن. ما تحاولوش تخليو الحاجات ايطالا دون لو طون. راكم عارفين حنا الجنس الضعيف دغيا كيغلب علينا الشيطان، كنبقاو نفكروا في الحاجه 36 فوا، كنزيدوا نعمقوا ونزيدوا نلقاو المشاكل ونزيدوا نكحلوها. هي اكثر ما هي كحله كنزيدوا حنا نكحلوها، ولو حنا نحاولوا نخفوا ونبيضوها وتبان لنا الحاجه بلا راها مقاده وماشي مشكل، سو ني با ان غرو بروبليم. حنا كنزيدوا نامبليفيوها، كنزيدوا نكبلوها وكنضخموها وكيصدق مشكل اللي هو ما عنده حتى شي اساس. لو دوزيام بوين اللي غادي نشوف معكم هو فير اون اناليز اوبجيكتيف سور لو كونفلي. مثلا نتوما عندكم مشكل، حاولوا تشوفوا لي دو كوتي. انت حاجه اداتك انت ياك، هو تلقيه ما على بالوش او لا هو قال شي حاجه. هما لي زوم اون جينيرال هذاوي، يعني ما كيوزنوش هضرتهم. حنايا اوني تري سونسيبل، تلقاي واحد حاجه قالها بالضحك ولا قال لها شي حاجه مش عارف بها ولا دار. المهم كون جو دي قال ولا كتعني قال ودار، ما تقولوش فورسيمون راه دارها اكسبري. ديما صفيو النيه ورجعوا اللور وديروا اون اناليز راسكم على حسب ديك لا بيرسون اللي معكم كيفاش دايره هي، واش غيكون دارها اكسبري ولا لا. ما اون جينيرال ما كيكونوش كيديروها اكسبري. و اسيي دو بوزي لو بور اي لو كونتر، واش قال هادشي نورمالمون في اون سيتوياسيون عاديه او لا قال هادشي ضد ولا سم فيك على شي حاجه درتيها نتيا قبل. انت مع راسك غادي تجلسي وغادي تقولي كومون اون اي اريفي ا سو بوين، ومن تجي تجلسي مع راجلك وتهضري معاه عطيه كاع لي بوين اللي خلاوك انك انت
باش دون لافنيغ تقولوا فلان بغيتي دير ولا تقول شي حاجه ها تعافاك ايفيت دو فير سوسي اي سولا كوم سا انا ما نتحرش وما يبقاش فيا الحال وانت تكون على خاطرك وما يكون شي مشكل بيناتنا مريضه ما عندو باس. Troisième point اللي غيكون هو apprendre à s'écouter mutuellement. هاد لو بوين هذا كنشوفوه في لا بلوبار ديال لي كوبل يكونوا قدام ولا جداد. مثلا انا كنعرف ان كوبل زمان يا الرحمن غادي يجيو مثلا هي غادي تهضر معايا تقول لي ها هو المشكل عندي ولا هو غادي يهضر معايا يقول لي ها هو المشكل عندي وغادي نجلسوا بثلاثه بينا وغادي نحاولوا نحطوا المشكل. شنو غادي تشوف اون جينيرال؟ كنشوف كل كيشوف المصالح ديالو كل تيهضر تيقول انا وانا وانا ولوطخ كيجاوبو تيقول له انت وانت وانت وكيرجع انا وانا وانا وانا. يعني ملي كنهضروا ما تنحاولوش اننا نايطاليو لو بروبليم تلكيلي او نحاولوا اناليزيوه انصامبل. اش كيدير كل واحد كيسمع سيغت كيسمع لوطخ شنو تيقول مي دون سا تيت il est en train d'argumenter كيوجد لارغومونتير ديالو كيوجد لي ريبونس وكيقول هو خرج هادي وبلاتي انا نخرج ليه هادي وغادي نوريه بالله الى بالانس. حاولوا اون جينيرال ملي تكونوا تتهضروا دون ان كوبل بيناتكم تيت ا تيت او افيك اون اوت بيرسون ما تحاولوش انكم تبينوا بالله راه انا عندي الحق وهو ما عندوش الحق. راه شوفوا نقول لكم راه بجوج بكم عندكم الحق. بوركو باسكو كل دون سا تيت عنده الحق كل داكشي اللي داروا بالله راه هو حقاني وهو عارف علاش داروا الى سي غيزون. دونك نتوما اولو ما تبينوا لا راك انت غلط وانا اللي عندي الصح غير اوبلي ميتي سا دو كوتي اسيي بلوتو انكم تسمعوا داكشي اللي جرح لوط بيرسون تسمعوا داكشي اللي خلى لوط بيرسون تقلق منكم. اما تنقد انا ندير شي حاجه وانا راه عندي الحق فيها مي راه لوط بيرسون ما تقبلتهاش دونك اولو ما نقول له لا انت اللي تبدل غادي نجي نحاول انا ندير افور عليا انا باش لا بروشين فوا ندير الحاجه اللي انا باغا مثلا بلا ما نحرج لوط بيرسون اللي معايا بلا ما نجرحها نقولها راه انا بغيت ندير هادي ما تاخذهاش مني قلة صواب ولا هذا بغيت نستشر معاك ها انت شوف انا علمتك ما تقلقش. لوط بيرسون ما غاديش تقلق منكم وكلشي غادي يكون بخير وبيان سور عاوتاني مريضنا ما عنده بس. لو كاتريام بوين اللي غادي نشوف معاكم هو essayer de toujours se rappeler ce qu'on aime chez l'autre personne parce que ما نتوما تجوجتوا ولا ما نتوما vous êtes ensemble والا على شي حاجه كان بيناتكم une attirance vous aimiez des choses chez la personne mais surtout mais vous détestez sûrement des choses عندك la personne mais vous l'acceptez كنتوا قابلين عليه كيف ما هو. حاولوا انكم اشاك فوا توصلوا ان كونفلي يكون لان دو سي ديفو اللي نتوما قابلين عليهم راجعوا نفسكم قبل ما تراجعوا ديك لا بيرسون. في الاول علاش كنتي قابله على لي ديفو ديالو علاش كنتي تتبغيه كانت فيه هاد الحاجه مزيانه كان فيه شي حوايج اللي نتوما كان كيخليوك انكم ما تشوفوش داكشي الخايب اللي في لوط بيرسون. علاش اليوم بان داكشي الخايب العيوب او داكشي الخايب ديال ديك لا بيرسون اليوم عاد بان علاش. شوفوا نقول لكم الكمال لله كيقول لكم عاوتاني واحد المثل مغربي الا شفتي جوج متفاهمين عرف بلا الدرك على الاخر اي فيس فيرسا ماشي كنقولوا ديما الدرك على الاخر نو اليوم الدرك عليا غدا الدرك عليك اي انسي فوالا في يعني حتى حد ما كامل مكمول كلنا عنده لي ديفو ديالو وانتم حاولوا انكم اشاك فوا تطيحوا في ان بروبليم قولوا محبالكم راه ماشي تبدل راه يمكن كيدوز باغ اون بيريود ديفيسيل راه عنده شي مشاكل ما قدش يفصح عليهم ونرجعوا بروبليم ديال لا كومونيكاسيون علاش ما قدش يفصح عليهم معاك علاش ما جاش عاود ليك. نورمالمون خاص تكون واحد لا ليبر كومونيكاسيون بيناتكم خاصها تكون انستونطاني اي سبونطاني ما يحتاجش واحد يضرب حسبه يقول لا بلا ما نقول لا بلاش ما نقول لها لا خليها ترونك ما كاينش تخليها ترونكي عنده مشكل الو عيط لي سالينا اولا نبغي نتلاقاو في الدار ما بغيتيش تبرصني في النهار بالليل اجي نهضروا انا وياك قول لي المشكل عندك بحال ما نقدر نخفف عليك الا ما كنتش غادي نعاونك في داك المشكل او ما غادي تكون صارحتيني به وعاودتي لي عليه وخرجتي داك الضغط اللي كان عندك لداخل ونحاولوا نلقاو الحل لهاد لا سيتوياسيون. غنعاود نرجع لو فيت ديال سيكوتي quand on parle à une personne en général des fois راه لا بيرسون اللي قدامك راه كتقول لها راه كتسمع لك راه كتسمع لك ما بالها ما كاينش هنايا دونك لا بيرسون اللي خاصها تكون تسمع لك خاصها تكون عندها ليكوت اكتيف يعني تكون حاله ودنيها معاك وكتسمع تو لي بوين اللي عندك وتتقيدهم عندها في بالها ماشي انها تتقيدهم باش تجاوبك اولا تتعقل على هاد الكلمه اللي قلتي باش تضربك بها ابخي
نو. مثلا عندك شي مشكل غادي تعاودوا لي، او عندك شي بروبليم معايا انا غادي تقول لي فوالا شنو درتي شنو درتي شنو درتي، انا جو في بروندر نوت دو تو سا دون ما تيت ياك. وغادي نقول لك ان شاء الله باذن الله غادي نحاول انني نتفادى دو كوميتر لي ميم بروبليم دون لافنيغ تو سامبلومون. لو سانكيام بوين اللي غادي نشوف معكم هي كلاسي ارشيفي بور مي افونسي. سهله، ولكن راه بريسك لا بلوبار ديال لي كوبل ما كيديروهاش، وسورتو حنا النساء فينا هاد الطبيعه هادي ديال اشاك فوا كيرجع ان بروبليم ولا ان كونفلي كنمشيو لي زارشيف، نمشيو نقلبوا على هذاك لو بوتي بوين كي فا تيكي واللي غادي يبليسي لا بيرسون اللي اون فاس معانا. راه حنا ماشي نقول لكم راه حنا مسمومات، راه حنا هكاك، حنا الجنس ديالنا داير بحال هكاك. on cherche toujours le point le plus faible باش نقيسو به لا بيرسون اللي اون فاس معانا. نورمالمون ملي تيكون عندكم ان بروبليم و تتكونوا كدويو عليه، ما تحاولوش تدويو عليه جوست بور اون بارلي اي باش تنوضوها وتضخموها وتسمعوا راكم هضرتوا على المشكل. نو، الا كنتو غادي تجلسوا باش تهضروا على المشكل خاصكم تجلسوا بالعقل. جلس وانت عندك لي زارغومون ديالك ولا بيرسون اللي فاس هي اللي يكون عندها لي زارغومون ديالها. غادي نهضروا، انا غادي نسمع لكم، انت غادي تسمع ليا. اي سورتو خاص تكون لا فيناليتي ديال لا ديسكوسيون هي trouver un point d'entente، تلقاو حل وسط لهذا المشكل اللي عندكم. خاص بجوج بكم تفارقوا وانتوما فرحانين، بجوج بكم خاصكم تصالحوا، كلاسيو البروبليم يتارشيفا. pourquoi je dis archiver et ne pas le supprimer parce que il y a des problèmes qui se répètent dans le temps. كتلقى كيدوز على ميم با 2 3 موا ولا 1 an 2 ans كيتعاود مي بروبليم، ما تتعاودش بداك الارشيف تقول فلان، ماشي باش تكبروا المشكل، ما تقولوا فلان عقلتي كان طرا لينا هذا المشكل هذا، ها انت شوف شنو دزنا منه وحنا الحل اللي لقيناه، اش نعاودوا نابليكيو داك الحل على وعساه يتصحح. او لما كانش داك الحل غادي يعاونكم باش تحلوا المشكله، غادي تحاولوا تاجستيو داك الحل، تزيدوه مع داك الارشيف وتدخلوا البروبليم اللي عندكم في لانستون في داك الارشيف وغادي تسطوه وغادي تكلاسيوه حتى هو. جيسبر لا فيديو ديال اليوم تكون عجبتكم. حاولت نختصر لكم زعما بما امكن داكشي اللي داز عليا دون لو باسي اي داكشي اللي دوزت في مون اكسبيريونس بيرسونيل، وحاولت نعطيكم الحلول اللي انا لقيتها اللي تادابطاو مع حياتي الشخصيه. دونك تنتمنى لكم كل التوفيق، وان شاء الله باذن الله على بروشين فيديو. سلام، باي باي.